المشحون والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وبينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الغواتب وحفظا من كل شيء. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يشهد إنكم لرسوله والله يشهد. अच्छे से पढ़ो. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يشهد والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يسبح له ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الأول سورة حديدة يسبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له الملك. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.